طول عمرنا نفهم بعض. بحبك LBCI. I love LBCI. نحن منعرف شو بدك، هي القصة كلها، وين ما كنت ومين ما انت. I love you LBCI. وانت تعرف تختار. مسلسلاتها قصة، وقصة حلوة. الندى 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 LBCI، مين في عندها؟ قد ما كانوا البرامج كتار، وهي السباقة. أحمر بالخط العريض كثير بحب أحضره. والنجاح اللي كل هالسنين سوا حققناه، تتابع من كل اللبنانيين. أولى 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 الأولى دائما. من 2017 هو الملك الحداد، كمان مرة كللناه. مع LBCI على طول ماشي. أخبارها بتحكي عنا، بيحكوا الحقيقة. السنة تفوقنا ب 96 على 100. LBCI سوا رح منجيب من 100 100. تما تقولوا لو على LBCI بحلى الجو. ما نحن اللي كل ما طلع عنا جديد بيقولوا عنه ممنوع. هي اللازو بس. العالم على الشوارع. بس افكارنا ما بفهمش وحدة اللي بتغير كل الموضوع. القديم عند LBCI، جديد عند كل المحطات. كانت ورح تضل ورح تكفي. دايما ناقشة معك. LBCI.